السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح وان شاء الله تكونوا لاباس. خوتي، مانيش راح نطول عليكم، راح نغيركم اليوم، انا راح نغيركم. اسمعوا، اللي مش مشترك غير يشترك لنا في القناة. خوتي، راني جديد معاكم وان شاء الله راح تستمتعوا معايا بجميع المقاطع اللي تطيح على خاطركم. ياه كلي، شوفوا خوتي، الانسان هذا شوفوا من وجهه باين انسان منور يا اخي. كامل نتفقوا على الحاجة هذه، وانا واحد من الناس. هذا الانسان طلع يشكر في الزوجة تاعكم وقال لكم انا ما نشريش الديول. خاوتي، انا الديول يطيبوا لي في الدار. وشكون اللي يطيبهم؟ الزوجة الحنونه، مرته يا خاوتي، الزوجة الصالحة. وكم من شخص هنا راهو يتمنى زوجة صالحة كما زوجة الإنسان هذا، وأنا واحد منهم يا خاوتي، وراهي عندي على كل حال والحمد لله. اسمعوا واش راهو يقول الشخص هذا. عندها المربيه ساكن صحاب الديول والمطلع يقول لي لا تشري ما نشريش. قلت لهم عندي مرا toutes options، انايا تخدم plombier، دير المطلوع، تخدم électricité، تعرف تهدر، المربيه خلوقه، مرأة صالحة يا يا خا وش راهو يقول؟ يا خا على الغيارين اللي راهم يشوفوا في الفيديو هذا، ماتوا بالقنطة، ماتوا بالغيرة. غيره بعيد عليا خوتي. انسان هذا يستاهل كل الشكر وكل التقدير، وباين بما انه راجل انسان حنين وراجل ولقاته راجل على بها راه يدير معاه في الحاجات هذو، لانه الزوجة الصالحة ولات اقلية خوتي. اي واحد راهو يحلم بزوجه صالحه في الوقت هذا، surtout في الوقت هذا اللي رانا فيه. وهذا الشخص لقاها، نقول لك خويا بصحتك، ربي يهنيك، واللهم لا حسد. كيما انتم خوتي، اياكم والحسد، اياكم والغيره، ما تحسدوش خوتي، تمنوا الخير لغيركم يعطيكم ربي. وهنا نصل لنهاية الفيديو، وما تنسوش خوتي الاشتراك في القناة ثم الاشتراك. نلتقي في فيديوهات قادمه، السلام عليكم.